بقول لك ايه، انا لقيت شريط اللحام ده عندي يمشي. ده انت مهتمة اوي باليونيفورم ولابسة لبس. ده لبس ميكانيكي، ده مش لبس بتاع سباك. وكمان ايه علاقة البتاع البقرة دي بالدش في ايه؟ معاكي؟ لا يا استاذه، كويس ان الصابونه طلعت شغاله وربطت. يعني كده الدش اتصلح؟ ايوه اتصلح وبقى تمام، ولو في حاجه بيكلميني. طيب ماشي، حسابك كام بقى يا ستي؟ 150 جنيه بس. بس؟ اه. اتفضلي خدي 150 وخلي ال 50 عشاني. تسلمي يا ست هاني، تعيش الايادي. طب يلا تعالي اوصلك. تؤمني باي حاجه تانية يا ست الكل؟ تسلميلي وتسلم ايدك وذوقك. ربنا يخليك يا ست هاني، لو عايزه اي حاجه تانية كلميني. اكيد طبعا هكلمك. مع السلامه. سلام. تعالي يا منى، احكي لي بقى عملت ايه؟ انا عملت كل اللي انت قلت لي عليه، ايدك بقى الفلوس اللي اتفقنا عليها. فارم عليك يا بت، خدي. احنا مش كنا متفقين على 1000 جنيه؟ اه. خدي 2000 جنيه اهم. وعايزك تجهزي نفسك عشان الاسبوع الجاي مجهز لك شقه هتعملي نفس اللي عملتيه النهارده بالظبط. انت تؤمر، ده احنا الاثنين ليه؟ يلا روحي عشان ما تتاخريش انت. اللي اقول لك ايه صح يا استاذ عبده؟ قول يا منى. الفيديوهات اللي بتاخدها دي بتعمل بقى ايه؟ قلت لك الفيديوهات اللي هو بياخدها دي بيتفرج عليها وبعد كده يمسحها. ما تشغليش بالك، انت مش كده كده بتقبضي فلوس. اتكلي انت على الله، هو عارف هيعمل ايه كويس. كذا مره ما تساليش عن اي حاجه تخص شغلي، سامعه؟ انا اسفه جدا يا استاذ عبده. يلا روحي استاذن أنا اتكل بقى. على الله. مع الف سلامه. ايوه. يوه، مين اللي بيرن الجرس؟ يا لئيم، يعني انت حاطط لها الكاميرا عشان تشوفها وهي عماله تغسل؟ يا ابن اللذينه. يا حبيبتي قافله الباب من جوه ليه؟ مش عارف افتح. معلش، كنت جايب البنت بتصلح لي الدش. ولا يهمك، تعالي بقى عشان بيقول لك قافله الباب لي من جوه وبتقول له معلش كنت جايبه البت بتصلح الدش. ايه العلاقه؟ ده بيسالك سؤال وانت رديتي باجابه تانية خالص. اعرفك على السيره الشغاله الجديده. اهلا. ازيك يا ست الكل؟ ازيك؟ اتفضلوا. تعالي يا امتثال. الله يكرمك يا عشان بيه. عايز. مين دي يا كريم؟ امتثال دي الشغاله الجديده، ست اصيله، ما تقلقيش منها في اي حاجه. الله يكرم اصلك. امينه يا على فكره. الله يبارك لك، الله يخليك. بص يا امتثال، ايه هتاخدك دلوقتي وتعرفك الاوضه بتاعتك. على فكره ايه بالمناسبه، ده هتبات معاك كل يوم. ياه، ده بصي هنتسلى اقسم بالله. عايزه اقول لك بيفضل سايرني وبفضل قاعده لوحدي. خلاص بقى، ايه لزوم الكلام ده قدام ما احنا الناس خلاص الغريبة؟ هنتصاحب بقى انا وهي بقى، مالكش انت ده. خلاص يا عم، هما هيتصاحبوا، مالكش دعوه انت بالموضوع ده. ايش طلع نفسك انت من الحوار ده. الله يخليك هي والله يا هتشتغل ست معاك الكل، 25 كلك ذوق يوم. والله. خلاص يا امتثال عايز اتكلم. اتفضل يا بيه. هي مشكلتها ان هي رغايه شويه. هتشتغل معاكي 25 يوم وتنزل 5 ايام لعيالها. مش مشكله. خلاص. يلا يا امتثال روحي مع ايه بقى تعرفك اوضتك فين. الناحيه دي الاوضه؟ هي بقى هتروح معاكي. أنا هتقولي لها هقول. الناحيه دي ولا الناحيه دي، هتوريكي. ماشي يلا يا ست الكل. قومي يا ايه. بقول لك يا ايه، اعملي لي قهوه. من عين الاتنين. تسلم لي عيونك. تشكر يا بيه، تشكر، كتر خيرك. واديني يا ستي فرجتك على الشقه دي كلها. طب بتحب ابدا بالريسبشن ولا ابدا بالغرف؟ لا، انا مش عايزاكي تعملي اي حاجه وتنسي التنظيف دلوقتي خالص. كل اللي انا عايزاه منك كده تخشي تغيري هدومك وتاخدي شاور عشان تطلعي ونحضر الاكل للاستاذ كريم. من عيني يا ست الكل، حاضر. ربنا يا رب يجعله عامل يا رب دايما كده. ايوه بقى. انت قاعد محيحن على اي حاجه. لو في كلب هتخش تغير في البانيو هتعمل نفس اللي بتعمله ده. مالكش حل. هو ده الكلام. اخويا برايز وحش مجاله، رقم واحد في مصر كلها. انت طبعا لازم تكون مصاحب واحد اسمه برايز. يعني انت مش شايف انت بتعمل ايه؟ لازم يكون برايز طبعا. انت مش شايفه اصلا جسمه عامل ازاي من كتر البرايز؟ الله يكون في عونك يا ابني.
انا جايب لك فيديو بقى المره دي اكسبلور هيطير في الجو. يا عبدو انت كل مره بتدخل لي بالبقين دول وشغلك كله لا مؤاخذه يعني اخره تسخين، وانا قلت لك قانون شغلانتنا ادخل في الموضوع على طول. وانا سمعت كلامك ودخلت في الموضوع على طول يا جينيوس. اتفرج الاول. بص بقى الفيديو ده. هو ده الكلام، فينك من زمان يا ابن الحلال. بقول لك ايه، انا بحاسبك كل مره على الفيديو 7000 جنيه، انا هروق عليك وهحاسبك على الفيديو ده 10000. لا يا ابو البرايز، باريزه ما تنفعش، انا الفيديو نفسه مكلفنا 10000 جنيه. يعني انت عشان اسمك باريزة عايز تديله باريزة؟ ايه يا راجل ده؟ ايه؟ جايب لك حاجة اكسبلور توصى بيه شوية. هتديني 2.5 يا اخويا، ايه رايك؟ طب انا هقول لك على حاجه، انا هديك الباريزه دلوقتي ونشوف الفيديو هيعمل ايه. الفيديو اشتغل هدي لك 5 مش 2.5 كده، انا عداني. امين يا ابو البرايز، ماشي. رقم واحد في مجاله، جينيوس بلدنا. خد التليفون اهو، عايز الفيديو اكسبلور زي ما قلت لك. طير انت والفلوس هتلاقيها على محفظتك. حبيبي يا جينيوس. حبيبي. ايه ده؟ مش دي الست اللي كانت طالعه مع استاذ كريم امبارح؟ لا، عشان ما اظلمهاش انا هطلع اساله اذا كان هي ولا لا. يا خرب بيتك يا برايز، انت لحقت نزلت الفيديو؟ انت سريع فشخ. خير يا عم، انا مش قاعد لك ورا الباب. انا اسف يا استاذ كريم، بقول لك ايه، وانا قاعد بالصدفه تحت جالي فيديو كده للست اللي كانت طالعه معاك امبارح. فيديو للست؟ فيديو انا مش فاهم حاجه. بس انا مش متاكد، انا بقول يخلق مش شبه 40. وريني كده الفيديو اللي بتقول عليه ده اخلص. بص يا استاذ كريم. استغفر الله العظيم يا رب. يا اسطى هو انت لحقت تشوف التليفون اصلا؟ انت لحقت اصلا تشوف ايه اللي جوه التليفون؟ طب كمل فرجه كده في التليفون، شوف اقنعني ان انت شفته شو بصيته. ايه؟ اللهم استر على ولايانا يا رب. بقول لك ايه يا دي حسن، انا عايزك تنزل تترزع تحت، بحيث هناك اي حد يعرف بالموضوع ده. اي حد يعرف ايه؟ ده مصر كلها عرفت يا استاذ كريم. انت ما تعرفش حد في العماره. حاضر. والتليفون انا هجيبه لك وانا نازل. حاضر. بقى كده يا امتثال، وانا اللي قلت عليك يا ست غلبانه. ماشي يا امتثال. امتثال يا امتثال. ايوه سعاده البيه امرني. انا لما دخلتك بيتي يا امتثال كنت فاكرك ست محترمه، قلت عليكي غلبانه تاكل عيش، انما الظاهر كده ان انت مشغله الدنيا شمال، بتستغل شقق الناس ستاره. ليه سعاده البيه انا عملت كده كله؟ اتفرجي. في ايه؟ ايه ده؟ هو في ايه؟ فين الست اللي انا دخلتها عليكي وفاكرها ست محترمه طلعت مشغله الشغل شمال؟ طب سؤال، مش باين في الفيديو ان مثلا اللي هي متصوره عندك في البانيو؟ مش باينه؟ والله ما حصل يا سعاده البيه. امتثال. يا ست انا ما ايه حصل. انت عامله ده؟ والله ما حصل، والله ما حصل مني. ده انا امتثال. شقيانه وتعبانه على عيالي. انا والله ما بعاملك حصل. كست محترمه يا امتثال، ما تخلينيش اتعامل معاكي باسلوب اوسخ من كده. والله يا سعاده الفيديو البيه. ده منين؟ الفيديو امسحوا يا جبته من سعاده بتاع البيه. امسحه ايه وانا اللي أبوس إيدك منزله؟ امسحوا. عشان خاطر عيالي امسحوا. يا ست هو انت عبيطه في دماغك؟ هو انا اللي منزله؟ ده على جميع التواصل الاجتماعي. يا خرابي يا ولاد يا ولاد. اعملي بقى والله يا شويتين ستي دول. انا ما اعرف حاجه. والله العظيم ما اعرف حاجه. والله يا بيه ما اعرف. اعملي الشويتين دول عشان يدخلوا عليا واصدقك ان انت بريء. والله يا بيه ما عملت حاجه. تاخدي شنطه هدومك وما اشوفش وشك هنا تاني، خلاص؟ صدقيني يا ست هاني. مالكيش دعوه بالست، انا اللي بكلمك. حسبي الله ونعم الوكيل. خش على اوضتك. حسبي الله ونعم الوكيل. حسبي الله ونعم الوكيل. هو ايه يا كريم ده؟ وبعدين ازاي الفيديو ده عندنا في الحمام؟ مش عارف يا يعني ايه ما تعرفش؟ عندنا في الحمام. ايوه ده الحمام بتاعي، هو انا هتوه عن الحمام بتاعي؟ ايوه يا جدع، انا كنت مستني الكلمه دي عشان لو ما اتقالتش الفيديو كان باظ. كملي. تصدق انا ما خدتش بالي من الموضوع ده. تعالي يا ايه. كريم الفوطه دي انا اللي حطاها بايدي وظهرت في الفيديو. بصي معايا. ايه ايه؟ شكل هي دي الكاميرا. كاميرا؟ يا نهار اسود، الحمام بتاعنا. هي دي كاميرا. ايه ده؟ جت منين دي؟ مالك اما قال لي جابك بالشغل بقى؟ ده انت بتسحب الدموع؟ لا، قال اللي حصل. حصلش حاجه يا ولدي. مالك يا مايا مالك؟ بتسحب الدموع ليه؟ يخرب بيت تمثيلك في الصعيدي.
مالكش حل. ازاي وانت عماله تسحب الدموع؟ راجل صاحب الشغل ضايقك في حاجه؟ على لي من ورا هفضلك بطنه دلوقتي. والله يا ولدي في موضوع حصل، عاوز اقول لك انا نفسي مش فاهمه. طب خلاص امال ما تتكلم، انت عماله تعيطي. الاستاذ كريم اللي انا شغاله عنده، ماله؟ اللي كنت بفرجني على ضايقك؟ فرجني على فيديو يا ولدي كأن عريانه مش لابسه هدوم خالص. امك اتفضحت يا بيتك ولدي. يا مايه يعني كيف صورك وانت عريانه؟ مش هو اللي صورني يا ولدي، انا امال مين اللي صورك؟ مش عارفه يا ولدي. طب ما ده اللي انت اشتغلتيه، قلت لك بس شغل وتخدمي في البيوت. طب ما انا شغال في المعمار وساكن يا ولدي كنت عايز ربكم اساعد معاك. انا اروح فيها دلوقتي ولا اودي وش منها؟ ام اتفضحت. انا عايزاك تسامحيني يا امي، انا السبب في كل اللي حصل لك ده يا ماما. جدعة يا بنتي جدعة، بنتك هي اللي صورتك يا حاجة وانت في الحمام.